السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ امور هانيه. جينا كل يوم بسلعه جديده، نوريكم دغيا باش تشوفوا السلعه اللي عندنا، واللي بغى يجي عندنا مرحبا به. المحل كيتواجد في مدينه قديمه، دار بيضاء السماط. بالنسبه للتليفون 061 57 24 97. تجيو للمدينه حدا في الارضيه سولوا الامينه غيجيو لكم حتى المحل. مرحبا بكم. اليوم غنوري لكم السلعه الاولى هي ديال 50 درهم. كاين هاد لاشوميز هادي، الثوب ديالها فيلافيل، فيها الغوز، جوج تلوينات اللي فيها. عندها الدو بوش، هذا الثوب ديالها بارد، فيها 38 وفيها 40. هذا كنا جبناه سالا ليكرا، عندها هاد السنيسله هادي فيها من 38 حتى 46. الثمن دائما غير 50 درهم. كاين هاد اللون هذا حتى هو، الثوب ديالو كيتيرا ليمونج دائما 3 كار، فيها دو بوطون هكا، كتلبسوها مع الجين، تلبسوها مع كلاس اللي بغيتو. حتى هي فيها من 38 حتى 46، الثمن ديالها غير 50 درهم. كاينه هادي بياسه وحده اللي كاينه، الطي ديالها 42، الثوب ديالها فيلافيل، اللوينات فيها خطيرين بزاف. عندها هاد العقيدات هنا القدام وكتجي كولفي، وعندها هاد الطبقات كيتسدو من هنايا. غندوزو هاد لي شوميز اكارو. كاين هاد الاكارو هذا، الاكارو دابا ولا قليل في السوق، كيجي الثوب ديالو طايح، دو بوش، كيتلبس سبور. هذا كميمه طوال، واللي بغى يدها دومي مونش كيردها دومي مونش. هذه بياسه وحده اللي كاينه، الطاي ديالها 38 40. دائما غنبقاو في 50 درهم. كاينه هذه البنات حتى هي وحده اللي كاينه، هذه فيها جوج بياسات، فيها 38 وفيها 40، والثمن دائما 50 درهم. كاين هذا اللون هذا، لون زوين بزاف. هذا كتجي ايفازي، دو بوش، لا طاي 38. كاين هذا اللون هذا الباج بالمارون والكحل، دائما كترجع دومي مونش لا بغيتو. بياسه وحده اللي كاينه، لا طاي ديالها 40 38 40. كاينه هذه لي مونش كيجيو مطلوقين، شوفوا كتاف طايحين. عندها هاد العقيده كتعقد هنا، الثوب ديالها فيلافيل بارده، فيها غير هاد اللون، فيها 38 40 42 44 46، والثمن دائما 50 درهم. كاين هادي دومي مونش، الثوب ديالها قطن، صديفات، دو بوش، لا طاي ديالها 38، فيها هاد اللون وفيها هاد اللون، فيها فيها جوج تلوينات، الطاي ديالها 38، جوجهم 38. كاين هاد لاشوميز هادي فيسكوز، فيها 38 40 42، الثمن دائما 50 درهم. كاينه هادي وحده اللي كاينه، لا طاي ديالها 36، كتجي طاي هادي البنات، الثمن ديالها 50 درهم. لي بونطالون لارج، كاين هذا فيه 38 40 42 44 حتى 46، الثوب ديالو كيتير، لا طاي ديالو ها هي، الثمن ديالو 100 درهم. كاين هذا اللون، حتى هو فيه 38 40 42 44، الثمن ديالو 100 درهم. كاين هذا اللون حتى هو فيه من 38 حتى 44، والثمن 100 درهم. كاين هاد لاكو، شحال هادي ما جبناهاش، لي مونش 3 كار، هادي كتلبس حتى 46 48، فيها هاد اللون، دو بوش هنا، لا ماتيغ كريب. كاينه بلو سيال، حتى هي كتلبس من 38 حتى 46، الثمن ديالها 150 درهم، دو بوش، دائما لا ماتيغ كريب. وكاين البيض ديالها ها هو، حتى هو نفس العدد. هاد لاغوب هادي عاود جبناها عاوتاني، كانت سالات لينا، اللي عندها الحزيم واللور، كتلبسها ديال البنات حتى 52، الثمن ديالها 150 درهم. كاين هاد اللون، كاين هاد البلو سيال،
كاين هذا الموطا هذا اللون هذا بناني ماشي موطا، دائما لي طاي 52. كاين هذا اللوين هذا، هذوك هما اللوينات اللي فيها. وكاين هذا السامبل، كاين هذا الفيتا هي سامبل جات اللوينات ديالها. كاين هذا اللون، كاين هذا اللون هذا زوينه بزاف. كاين هذا اللون هذا لي طاي ستوندار كتلبس 46 ديال البنات، الثمن ديالها 150 درهم. فيه 46 الثمن ديالها 150 درهم. وكاين هاد البلوسيال هذا، يعني هادي فيها 5 لون، ها هو كتلبس من 38 حتى 46 الثمن ديالها 150 درهم. بالنسبه للقضيه البنات جبنا اللون عاوتاني. كاين هذا اللون هذا ديتها معروف الثمن ديالها 120 درهم. كاين هذه، كاين هذا الاورانج هذه البنات كتلبس 48 الثمن ديالها 120 درهم. كاين هذا البلو غوا، كاين هذا اللون هذا، وكاين هذا اللون هذا. دائما لي طاي كيلبسو حتى 48 الثمن ديالو 120 درهم. كاين هذا اللون هذا، كاين مغلق وكاين مفتوح ديالو باش تعرفوا الفرق. ها هما الفرق ديال الالوان. وكاين هذا المطاطيات، هادو هما اللوينات اللي فيها تقريبا 2 4 5 6 الوان 7 الوان. كاين هاد لاشوميز هادي ديال لولا رقيقه كتيفات طايحين. لا طاي اللي فيها 52 البنات، 52. شوفوا قداش فيها 52، كتجي كل في الثمن ديالها 100 درهم. كاين هذا بونطاكو كيجي لارج من التحت، وعنده هذا بورتفوي من الفوق. هاهي عنده هاد الفتحه هنايا كتجي حلول، ولكن الا درتو هكا بورتفوي كيولي بحال بورتفوي، كيجي بحال هكا. فيه غير الكحل لي طاي اللي فيه سمول ميديوم لارج اكس لارج دوبل اكس لارج، يعني هذا فيه من 38 حتى 46 الثمن ديالو 100 درهم. كاين هذا ديباردور فيه غير الكرون طاي، هذا البنات فيه من 42 حتى 52 الثمن ديالو 50 درهم. ولا ماتير ديالو كل كيتير كيجي طويل ما كيجيش قصير. كاين هذا البنات ديال البحر بحال كاش مايو فيه الدوبلو غير حتى النص ها هو، والتحت كيجي ترونسبارون. لي طاي اللي فيه سمول ميديوم لارج الثمن ديالو 50 درهم. كاين هاد التيشيرت كغون طاي 52 54 الثمن ديالو 50 درهم. كاين هاد لاجيب هادي ساتان دو سوا كتجي طويله حتى لتحت بليسي، الثمن ديالها 100 درهم، فيها من 38 حتى 48. صحابات الكونطاي كاين هاد لاغوب عاوتاني، هي كتجي حتى الركبه صديفه حتى لتحت، كتجي كل باطو الكتيفات طايحين، فيها من 42 حتى 52 الثمن ديالها 100 درهم. كاين هاد اللون وكاين الكحل ديالها ها هو، ولا ماتيغ ديالها كريب شي حاجه مزيانه. هاهي واللي بغات تلبسها مع البونطالون دير لها سمطه كدير لها سمطه، لان تحت كتجي لارج. دابا غندوزو للصور كغون طاي. هادو البنات هما كغون طاي، عندي فيهم من 42 حتى 52 الثمن ديالهم 100 درهم. كاين الكحل
لا ماتيغ ديالهم كريب. كاين هاد اللون، كاين هاد الموف بارد ها هو، وفيهم الطول وفيهم العرض. كاين هاد البيستاش، وكاين هاد الكريع. السلام مينا. وعليكم السلام. وكاين هاد الكريع هذا، البنات هادو تقدروا تلبسوهم مع القبيات، اللي كيلبس شي حاجه اللي طويله مستويه يقدر يلبسوا مع القبيات، واللي بغى يلبسوا مع لي شوميز غادي نوري لكم لي شوميز باش تشوفوا كيجيوكم، ونقدر نماري لكم لي كولور ما كاين حتى مشكل. لي شوميز اللي يقدروا يجيو معاهم هما هادو كولفي، هادو غاليين على التعريف، كنجيبهم كيتباعوا عاد كنجيو عاوتاني طلبوا ليا، كيجيو لي مونش 3 كار، كيجيو حتى لهنا البنات يعني ماشي قصاوين، وكيلبسوا حتى 48 50. كاين هاد اللون هذا الثمن ديالو بعدا 120 درهم. كاين هاد البلو سيال، اللي بغى يلبس طويل معاه غيلبس هادو، واللي بغى يلبس شويه قصير غياخد هادو. هادو كيجيو شويه محدودين ماشي كيجيو مقزبين. كاين هاد البلو سيال، كاين هاد الفيرقو دائما لي طاي من 40 حتى 48 50. كاين هاد لو روج، اللوينات فيها خطيرين ولا ماتيغ ديالها زوينه. كاين هاد الفيولي بارد، بحال دابا هاد البنات تقدروا ديو مع هادي اونسومبل، ها هو الا بغيتوه نفس لا كولور، بغيتو ديو لي ديكغادي غديو شي الاخر. كاين هاد اللون، وكاين هاد اللوين هادو كلهم الثمن ديالهم 120 درهم، ولي طاي كيلبسوا من 40 حتى 48. كنتمنى تكون هاد السلعه عجباتكم، واللي بغاني يجي عندنا مرحبا به، وخدجه باغا تدعي معاكم هي جايه لكم. كيسولوا عليك ليش. وعليكم السلام ورحمه الله. كي دايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ وليداتكم بخير؟ رجالتكم كل شيء، العائله بخير؟ واللي جاتو شي حد جا من برا على سلامته الحمد لله، اللي جاو الناس على خير، والله يسهل عليكم ويعاونكم ويحفظكم. جا تقدوا عند مينا شوفوا حويجات زوينين نقيين، واخا دوروا العالم كامل ما تلقاوش هذا الثمن، و100 الف مرحبا بكم. الله يحفظك يا حاجه، بارك الله فيك. السلام عليكم. وبالنسبه لعبد الرزاق واحد المحل ديال الطاكوس غادي نديروا لكم فيديو عليه ان شاء الله، كيبيع الماكله، يعني اللي بغى يجي عندنا وجاي بعيد وبغى يتغدى يجي مرحبا به عند عبد الرزاق. وانتم كتعرفوا الكرم ديال عبد الرزاق، راه ظريف وزوين، وهذا هو اللي كاين عنده معامله مزيانه. اللي عجبته شي حاجه مرحبا به، واعانكم الله. كنتمنى تكونوا كلكم بخير.